السلام عليكم، المجد والخلود لشهدائنا الابرار، ومرحبا بالناس اللي يشاهدوا فينا داخل الوطن وخارج الوطن. الناس اللي معنا نقول لكم مرحبا بكم في قناة شوبير ديزاد. قناة اليوم اللي غادي نتكلموا على المكتب الفيدرالي وين يحسم مصير البطولة الوطنية، ونقولوا باللي شباب بلوزداد هو بطل الموسم 2019 2020 حسب بعض المصادر، حسب بعض من هنا وهنا كما يقول لك. هما مازالوا ما تكلموش، بصح هذو الاطرش يسمع معاهم، هذو الاطرش على بالو كيما قال لك، كيما داروا الا والب والالف با تا هذيك تاع الاستشارة، باللي كاع الناس غادي تروح لل troisième position، الناس كاع راح لل troisième position، كاع الناس فوطات عليها. هما عارفين، هما دايرين، بصح عارفين زاتشي عارف بلي غادي يروحوا لل B، عارف بلي غادي يروحوا للثالثه. المشروع تاع عمار بهلول وزاتشي عارفين بلي غادي يروحوا لهذيك، بصح الدولة على بالهم. الوزير قالها لهم من قبل، قال لهم التلاعبات والارتجاليه والمراوغات هذو غير ما كان له، على بالهم. بصح اليوم ان شاء الله بربي ما يكونش كاين المشروع استهزائي بالدولة الجزائرية، مشروع استهزائي بالدولة الجزائرية. تسيب رابطه تاع مستغالي هنا منا تروح نتايا رابد شيتا ذهبية تي قداه انت ساعة عندك، انت محقور، انت لهنا انت محقوره، انت اندية تاع كاع محقورين هنايا. جيبها من سيدي علي، سيدي الاخضر، بوسكي، ويليس، عين تادلس، ماسرة، سيرات، بوغيرات، كاع les environs، كاع وادي الخير، كاع les environs، الصور، كاع من les environs محقره كاع. زيد في الولاية تاع مستغاليم وين راه الفتح، وين راه l'Espérance، وين راه الوداد، وين راهم هذو، وين راهم؟ كثر خير جا لك قنفوده، جا طلع الوداد. وين كنت انت؟ انت كنت متسوس انت دايرة على بد ورقتك وراهي تجري، انا معاكم، دروك تشوف، دروك نلهاو معاكم نتوما تاع الرابطة، دروك نلهاو معاكم. واحد ما يقعدش اللي جا في وقت زاتشي والله ما تقعدوها. انا ندخلكم لي في ريسانكم، انا نهضر على تاع ولاية تاع مستغاليم هنا. هو تادلس، هو منا من تادلس السيد هذا اللي نهضر عليه، منا من عين تادلس، منا صباح نجي مهود نشري الخبز نتلاقى به انا و je m'en fous، ما على باليش به. باك عازب باللي نهضر غير مور الميكرو ولا باك غلط تغيرك. انت تشوف اندية كاع تاع ولاية تاع مستغانم محقره، تروح ترقد لا بنتي الشيتا تاعك ورايا تقعد في بلاصتك، تقعد تاكل كسراني وصايك، ما تدخلش روحك، دخل روحك في الضيق. هذا ضيق انت كبار تشدك ليهم انت، يعني تا قاسم بالنسبة لهم كاع ما كاش تايا، قال في بيرو قاعد وصايكا، وانت غير منتخب انت. حمداوي الله يرحمه هو هذاك حمداوي هذاك هو، انت راك provisoire تايا، انت ممنوع تفوتي، انت ممنوع عليك تفوتي يا سي محمد. لا ما تكتب النوم مع الصعود العام الجاي يقطروا عليك انت خلالك على ديك. ونقولوا كل واحد يقدر مرسمه، هذه هي الدعوة. نتايا ما عارف والو شكاين نتايا، كل واحد يقعد في بلاصته. هذو رؤساء الرابطات كاع غير شرعيين، راهم غير شرعيين دروك، كاع كملت العهده تاعهم، كاع كملوا، ما عندهمش الحق باش يفوتوا. وين قيمك، وين هذا زاتشي، وين قيمكم، وين عيط لك هذا زاتشي، وين عيط لك هضر معاك انت باش تروح تكتب، تروح تشاتشي نتايا باطل تاعك. راه جاي كاع وقتهم ان شاء الله بربي. وين قال بعض وين كاين واحد المصادر وين من بيت الاتحادية الجزائرية لكرة القدم أن المكتب الفيدرالي تاع الزراري قد قرر منح اللقب الموسم الحالي من رابطة المحترفة الأولى لنادي شباب بلوزداد بصفة شبه رسمية، مع الاعتماد الترتيب الحالي دون نزول أو الصعود، نزول مع الصعود. وبخصوص المشاركة الخارجية ستكون كالتالي: شباب بلوزداد وفاق سطيف سيشاركان في رابطة أبطال إفريقيا. أما مولودية الجزائر وشبيبة القبائل سيشاركون في كأس الكونفدرالية الإفريقية. أما بخصوص الصعود فسيكون حليف 4 أندية الأولى في القسم الثاني، وهي كل من أولمبي أمدية، سريع غليزان، شبيبة سكيكدا، وداد تلمسان، مع عدم السقوط الأندية. يعني تشوف كيفاش وين نقولوا بلي حنا كيما يقولك حسب المسار ماناش قاضبينها مليح، مانيش قاضبها، ما نكذبش عليكم، قاضبها كيما يقولك 50-50، رانا قاضبينها 50-50 على الله. ما نعرف وين شفنا كيفاش الفاف تعلن عن نتائج استشارة القانون المتعلقة بمصير الموسم الرياضي. هما داروا نهار اللي اي نقول لكم، نهار اللي داروا، نهار اللي كيسموه مدور راح للغرب اجتمع، راح للشرق اجتمع، ما داروش البيان تاعهم باللي 95% ماشي قابلين. بصح من بعد وين الفاف وين هما يرسلوا لهم ايوي تصوير تغيير كيما يبغوا يديروا. انت شكون اللي امن باللي يرسلوا لك قالوا لك رانا معاك؟ غير مثال، ها راهي الثورة JSK سطيف، شكون مديه، تاجنات، ها راه مشي معاك، الحراش مشي معاك. malgré هادو قال لك راهم رسلوا، ما فهمناش، قال لك هادو راهم رسلوا كتبوا قالوا رانا مع هذه الاتحادية واجتمعوا منا رافضين. ما فهمناش الى الاتحادية ولا هادو. انا نامن هادو، ما نامنش الاتحادية. ولا الاتحادية عمرت وحدها وكما هادرنا كيما نهار اللي جا زاتشي في النهار قال لك زاتشي يفوز بالاغلبيه الساحقة. يا ودي واحد جاي وحده كيفوت، واحد جاي وحده كيفوت، انت جاي وحدك كيفوت، ها انت جاي وحدك تقول لي كيفوت، جابوك حطوك ومن بعد تهموا باللي ولاو يتهموا في الشعب باللي داروا vote. تاعش vote؟ تاعش vote اللي جا؟ ما كان لا vote لا والو، جاي كيما كان زاتشي جابوه فوق شهر حطوه، اي هذا هو président تاعكم، كما صارت الناس تسلم عليه وتعاود. هذه هي الحقيقة، ما كان لا vote لا والو، جابو كيما هكا وراه عارف روحو بلي كي جا هو زاتشي عارف روحو كي جا، tellement راه خايب خايب خايب. شا بيدير بهلول في المكانة تاعو، شتايا لا علاه باش يغطي يمسح الفساد، يحوس يمسح. اي ونقول لكم يا جماعة انا هيا لا وين راكم، انا هيا لا، انا غير ما راهي مريضه دارت عملية تاع المرارة، راهي مريضه شوية مازال ما روحت للجزائر. هيا لا وين راهي، راهم شاكين بيا قاضي ماضي في تاع باب الزوار. انا غير ما تما راهي مريضه دارت عملية هاد الايامات مازال ما روحتش. هذا مكان انا بروحي كاينه عندي الاخرى من يقولوا لي انا ما جيتش نقول لهم هيا لا ماي مريضه ما نجمش، غاتش انا معمر ما نجمش نروح نخليها، يطلبوا لنا الشفاء برك للشيبانيه. هذا مكان هذه اللي نقولها لكم. ما انا نهضر تالتالية، انا ما تخوفوني ما غادي نخمنكم، خاطر انا راني في الطريق الصحيح، انا راني في الطريق الصحيحة. انا ما نستعرض بيكم، ما نقول لك انت قلبك مليح وهذاك ناس مليح بغاو يوسخوه، ما ندوروش حنا كنت هاكا ما كاش. عشان الناس اللي قال لك هذاك ناس ملاح وقلبو ابيض وحنا نكذبوا، ردونا حنا نكذبوا، هذو اللي دو بارمان هذو ردونا حنا نكذبوا، هذا دو بارمان هذا. وكاين كيلعبوها، كاين واحد المواقع معروفين كيسيبوا الدعوة تزيرت على زاتشي ضروك من كيسموه بالناصر من ريال مانشستر سيتي، ريال مانشستر قلبك قال لك تشيلسي داهم تشيلسي، او يخلوا الطفل خلوه يلعب، خلوه وين يلعب في ميلو، خلوه يلعب في الدين الشعب وجاي، خليه لا راح نتفرجوا فيه، لا راح تشيلسي غادي نتفرجوا، لا راح خلوه مسكين، خلوه تا يروح تا يتصور ويوروه يسني، اهضروا ديروا هاي لا بركاو ما تلعبوها تقلبوا في الشعب منه، جايبين الشعب منه خاطر ال championnat كملت. كي ال championnat كملت دروك شا يبداو هادو اليوتيوبر، هادو شا يبداو surtout كاين هذا الشيء هذا الجرو تاع الاتحادية اللي دايرينو في فرنسا، ينبح الصحفيين اللي كشفوا الحقيقه، ينبح اليوم. شا يديروا؟ كيما انا ولا يهدر عليا ولا يكذب فيا، شا يديروا دروك؟ شا يقلبوكم: محرز با يروح مليح، زطشي غادي يجي من بن ناصر غادي يروح مليح. غادي يسكتوا عليهم، يسكتوا عليهم. ما تكذبوش على الشعب، ما تحشموش، ما تكذبوش على الشعب. اهدر على حاجه، اهدر على ال confiture بالدهان، ولا اهدر ديروا لنا حصص على الكلاب، كيفاش يرفدوهم، كيفاش يديروا لهم les couches، كيفاش ينقوهم عند الكاوريات. هذه باين حاجة مليحه. ديروا هذا الصوالح، ديروا.